الإنسان قبل الجوال؟ وكيف كانوا يتصلون بالأقارب والقبائل؟ ألا تعلم أن فيه تتوافر كثير من التطبيقات لمساعدة الناس في حياتهم، ويمكن لجميع طبقات الناس أن يحصلوا على الفوائد، مثل واتساب وفيسبوك وتويتر ويوتيوب وغير ذلك، التي يستغنون بها عن الصحف والمجلات واستماع الراديو والتلفزيون، فأصبحت الحياة الإنسانية سهلة بهذه التطبيقات. لماذا تستخدم الجوال الآن؟ أليس تعلم أن هذا وقت التعليم؟ نعم أعلم، إني أعلم، ولكن هذه الحصة كانت طارئة، فخطر ببالي أن أطلع على هذه الإعادة بتطبيق يوتيوب. هل في الجوال تطبيق واحد فقط؟ توجد فيه تطبيقات مختلفة مفيدة للتعليم والتعلم ومساعدة للطلاب والطالبات في دراساتهم، فيمكن لك أن تحصل على التطبيق المناسب لما تدرسه فتربطه في الجوال واستفيد منه. نعم تعالى بقولي، ولكن اليوتيوب أيضا منافع كثيرة، مثلا التواصل الاجتماعي من خلال الفيديوهات، هكذا نشر الثقافة الدينية من خلال الفيديوهات الدينية المنتشرة على يوتيوب، وقضاء أوقات الفراغ. انظر إلى صديقك هذا، فهمه دائما هو الإعجاب والتعليق، أي لايك وكومنت. ماذا قلت؟ ما المقصود بقولي؟ ماذا حدث لك؟ رأيتك دائما في فيسبوك. لماذا؟ أليس في فيسبوك إلا لايك وكومنت؟ نعم. لا، بل هو يعد من أفضل مواقع التواصل الاجتماعي، ويسهل به الاتصال مع الأهل والأصدقاء الذين ليسوا قريبين منا، ونشر الأخبار ومتابعتها أيضا من أجل فوائد. ولا تنسى متابعة الشخصيات المشهورة ومتابعة جديد الأخبار والملخصات الأحداث وغير ذلك. من يتصل بمثل هذا الوقت؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من المتكلم؟ نعم مرغوب الرحمن، أهلا بك يا أخي. ماذا تقول؟ أنت في المستشفى؟ أنت مريض؟ إنا لله. لا، لم يحضر الأستاذ في الفصل حتى الآن. حسنا، سأخبره بأنك مريض إن شاء الله. في أمان الله. انظروا إليهما، لا رغبة لهما في الدنيا ولا يعلمان ما يجري في الدولة والعالم، ما زالا يشتغلان في القراءة والدراسة وحسب. أسلافنا وأكابرنا ليسوا كذلك، فلم يكونوا أصحاب علم ودراسة فقط، بل كانوا أصحاب نظر وبصيرة واطلاع على أحوال البلاد والعباد، لأن من لا يعرف على زمانه كيف يقوم بإصلاحه. ما شاء الله. انظروا إليه، لا يؤدون واجباتهم ويوجهون الطعام. لا حول ولا قوة إلا بالله. هل وصل الحال بالطلاب إلى أنهم جعلوا يتحدثون عن منافع الجوال؟ ما فائدته غير أنه يثير الأوقات ويثير الحياة الإنسانية ويصيب الإنسان ببعض الأمراض وغير ذلك من الخسائر الكبيرة. نعم يا أيها الإخوان، هلا
والله إن كثيرا ممن قد ضاعت حياتهم به هم يسهرون الليل مستخدمين الجوال وينامون بسحابة النهار. ولقد قال الله تعالى: النهار معاشا، أي لكسب المعاش، حيث قال تعالى: وجعلنا النهار معاشا. فهذا السهر بالليالي يذهب بنشاطهم ويذهب ببركة أعمالهم، ثم يشكون مشكلة البطالة. لا حاجة للذهاب البعيد، بل انظروا إلى أنفسكم أنكم مشتغلين بالجوال حتى تنفذوا، والدرس جاري. كيف نحن نذهب إلى الأستاذ ونشكوكم إليه أنكم تستخدمون الجوال وقت القراءة. اذهبوا واشكونا إلى أنفسكم. ماذا حدث لكم؟ ما لي أراكم حزنا، وأين تذهبون؟ نحن نذهب يا أستاذ كي نشكو أصدقاء لنا هم يشتغلون بالجوال وقت القراءة. هذه أول مرة أسمع أن أصدقاءنا يستعملون الجوال في الفصل وقت الدراسة. لا تذهبوا إلى الأستاذ، يمكن أنه يغضب بهذه الشكوى. إذا نسكت وهل نتركهم وشأنهم؟ لا أقول كذا، بل من الحكمة أن نذهب إليهم ونتكلم معهم في مضار الجوال حتى يحل المسألة ويتقوا مضار الجوال، عسى أن يرتعدوا ويمتنعوا عن استخدامه في الفصل. تعالوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوان استمعوا، أخي إمران أرشد استمع. بلغني ما يجري بينكم من الكلام حول الجوال، فيجب علينا أن نتجنب كل شيء يضر حياتنا وتعليمنا. والله ما سافرنا من بيوتنا إلا لطلب العلم، والجوال شيء يضرنا تعليما ودراسة مع الاعتراف بفوائده ومنافعه. نعم صدقت يا أخي، إن الجوال كالسكين، فإن تقطع به الغضب فهو نافع لنا، وإن يقصد به المحر فهو ضار مضر لنا. ولا شك أن الجوال أصبح حاجتنا في العصر الراهن، ولا بد لنا من دونه، لكن نشتغل فيه أكثر مما نحن بحاجة إليه. فعلينا أن نحذر عن استخدامه بالكثرة ولا سيما في الفصل، فاحترامه لازم لأنه من أهم أسباب العلم. نعم أنت قلت صحيح. إني أرى أن نستمتع باستخدامه في زمن الطلب مطلقا. نعم صحيح، ولكنه أصبح ضرورة لنا إن نمتنع عنه مطلقا، فيصعب علينا الاتساع بالأسرة وبالرفقاء. لا حرج علينا في استخدامه، ولكن علينا أن نحترز من المسيء استخدامه. وأخيرا نسأل الله تعالى أن يحفظنا عن مضاره، ويسهل لنا طريقا إلى العلم، ويجعلنا عاملين بأحكامه. والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله.